Hello la famille, j'espère que vous allez bien وتكونوا بألف خير وتكونوا بصحة جيدة. So اليوم فيديو جديد vlog جديد مع سكينة بيوتي qui rentre dans le thème de découvrant le Maroc vlog voyage. Donc خليكم معايا وشوفوا le vlog كامل وبيان سور ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. Donc voilà. قلت لكم بغيت نبارطاجي اليوم معكم mon expérience, mon deuxième expérience اللي درتها مع agence Alhambra. Donc premier voyage plutôt c'était à Dakhla. ودابا دوزيام فواياج اللي درناه المدينه الحمراء مدينه مراكش. صراحه كان فواياج رائع جدا افيك اون امبيونس شالوروز. داكشي كان خطير وزوين بزاف غيعجبكم الحال صراحه. دونك نهضر لكم شويه على اجونس الامبرا كاينه في الرباط في اكدال. دونك با لا بين انكم تيبلاصاو عندهم اللي كنتو في اون اوتر فيل. il suffit انكم تهضروا معاهم في لاباج انستغرام ولا في النيميرو تليفون تعيطوا ليهم ou vous réservez votre place ou réservez لكم bien sûr le programme très détaillé. كتصيفطوا لهم الفلوس juste uniquement par virement bancaire et voilà. donc ça va c'est bon. après كتفاهموا على زعما لو طون الوقت فوقاش غتمشي اي تو. صراحه سي اون اجونس اللي هي واعره بزاف ماشي لا بوبليسيتي مي والله فريمون انا جابريسي لور سيرفيس لور بيرسونيل لور امبيونس بزاف ديال الحوايج اللي هما خلاوني انا نبغيهم ويحببوني فيهم. بيان سور من الاول ديالهم حتى الثاني ديالهم صراحه سون ترو جونتي و ترو بروفيسيونيل surtout leur service le personnel homogène qui donne un fruit et un résultat juste top. Et voilà, avec leur ambiance, avec leur programme qui est juste magnifique. Et voilà, تشي اللي جيت نقول لكم. دونك فوالا لو فلوغ راه كيتضمن كاع لو فواياج كومبلي. اي حاجه درتها في لو فواياج من الاول حتى التالي حط لكم كلشي. وفوالا دونك تابعوا لو فلوغ كامل. نتمنى يعجبكم ونكون نسندو لكم وشوفوا لو فلوغ كامل. نتمنى يعجبكم و فوالا دونك هادشي اللي جيت نقول لكم. يلا شوفوا لو فلوغ كامل حطيت لكم كلشي من الاول حتى صح حبيبي. كما كتعرفوا حنا البنات دائما نكونوا مسافرين غير جورني دي معنا اون فاليز. المهم كنت مسافره لو ويكاند تسمعي بزاف ديال الحوايج اشاك فوا كنبقى نبدل الحوايج ايتو كوم فو فوايي فريمون. عرفتي تشدت لي بزاف كما كتشوفوا راه مبغاتش تشد ليا في الاول وابخي بقيت كنحماق معاها حتى جلست عليها باش تهبط باش كوم سا. beautiful people I'm ready for the trip. داك لبست حوايجين نوريكم شي شويه من بزاف. كما كتشوفوا درت هذا البلازير لو فير وهذا التيشيرت en vert aussi avec un jean qui est pas def avec ses espoirs bien sûr qui sont très confortables plutôt avec le petit sac bien sûr et accessoires وهذا سنيسلان اللي جاتني كادو avec sa gourmette. bon voilà on reste comme un peu de tout et là je me trouve bien sûr لبست حوايجي وجا عند شيماء اللي هي ما ميغ امي كما vous voyez هي هادي et voilà donc نطلع نقول لكم ونوريكم كلشي في الفلوغ. love you. So beautiful people. بعد ما خدينا لوطوغوت فاس غابة دوك حمدا وصلنا للرباط في امان الله وحفظه كما كتشوفوا في اكدال. دونك بيان سور جانا الجوع مع الطريق ايتو. كنا قررنا نمشيو لك ريستورون لافون كما كتشوفوا عنده ان منو ان لارج منو فيه بزاف ديال الحوايج avec des prix زوينين abordables et le coin il est sympa كما كتشوفوا. دونك خدينا دي بلا منوعين بيان سور باش كل واحد يذوق مع الاخر. سيتي بون تري بون مي كاين شي حوايج صراحه ما عجبوناش ما نكذبش عليكم كاباش نكذب عليكم كاع. beautiful people وصلنا دابا لو بوس ديال لاجونس with my cuties. hi So beautiful people, here we are في le bus ديال لاجونس. hi baby بسيمة. hi so here we are going to somewhere very nice. yes so حبايبي كما كتشوفوا طلعنا ديجا الطريق من الرباط بيان سور غادي ندوزو على الناس اللي كاينين في كازا وفي محمديه باش كنبسا نكملوا لا روت ان شاء الله لمراكش كما كتشوفوا. دونك لا on se trouve pas loin de théâtre le grand théâtre qui se situe في غابه et voilà. دونك نوريكم شويه ديال الطريق. خليكم معايا وكملوا معايا الفلوق.
عليكم مرحبا بكم في لاجونس الامبرا فواياج. ان شاء الله لا ديستيناسيون ديالنا دابا غنمشيو لمراكش حتى غدا نكمل لكم البروغرام. ان شاء الله لو بوت ديالنا سكو كنمشيو كوم دي زامي ورجعوا كوم اون فامي. لا باس. حبيبي بعد ما درنا واحد لامبيونس تري شالوغوز في لوطوكار صح هذا الطريق دغيا دونك الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير مراكش كما كتشوفوا حنايا في الدخله د مراكش. دونك فوالا حنايا دابا ماشيين باش نديرو لو تشيكين في لوتيل اللي غادي نديرو. خليكم معايا. truc de ouf hein. truc de vraiment pas. Voilà, c'est vrai والله. Il n'abuse pas. ça drogue. C'est hôtel crêpe. Voilà. So beautiful people. دابا وصلنا تقريبا للدخله ديال الاوتيل اوتيل وازو كي سو سيتو في الدخله ديال مراكش. دونك زوين بزاف. دونك كاين اوتيل وازو وكاين وازو ابارت اوتيل. دونك حنا كنا في الاوتيل اي نون با في لابارت اوتيل. دونك فوالا كما كتشوفوا حنايا في قباله الباب ديال الاوتيل وهابطين باش نشوفوا باش ندخلوا بلوتو الاوتيل اي باش نديروا لو تشيكين باش كمسا ندوزو لا نويتا ديالنا تما. نخليكم معايا شوفوا لو فلوغ كامل كملوه باش كمسا تشوفوا لوطيل كي داير لي شامبر لامبيونس و كاع كلشي لو بتي ديجوني ديال الصباح وكلشي. يلا نو زابي با وكملوا لو فلوغ كامل. جاهز شوي. Hello, hello. صباح الخير لي زامون. جيسبر كي تجي بيان ان شاء الله تكونوا بالف خير. دونك تابع معايا الفلوق كامل. دونك هذا النهار عندنا ان بروغرام كي فريمون شارجي. دونك جينا فطرنا انا وليدي. هاي بيبي. دونك فوالا عندي لكم بزاف ديال الحوايج اللي غنكتشفوهم انصامبل في مراكش ومعايا بيان سور بسيمه لامور. هاي بيبي. دونك كيما قلت لكم يلا فطرنا اي درنا غنمشي ندير لو تشيك اوت من اوتيل وازو. اي فوالا. هاي بيبي.
Ça va. حضرنا اكتشاف في الوطيل في الليل، اخبارك؟ اكتشفناه في الليل. اجي نوريك واحد البلاصه. This is a beautiful view. مراكش غادي نمشيو نكتشفوها. دونك اوني في ديسمبر احنا ماشيين نكتشفوا واحد البلاصه واعره بزاف غادي تعجبكم. اصلا غنصور لكم كلشي افيك لو موندغ ديتاي. كيما كتشوفوا لا اون سو تروف او جاردان ماجوريل كيما كتشوفوا. دونك دخلوا واكتشفوا معايا. يلا كملوا لو فلوق كامل وكنبغيكم بزاف. ريسلان كوكو صافا فين غبرتي؟ السلام عليكم. ميرسي. شيماء this is a good place to take picture. شيماء بغيت نسولك. اللي كديرها يلا لا ميم شوز وحق الله. لي با فونتر تنسينا لي با فونتر ياك. لي با فونتر شو ديال هاد البلاصه؟ لا كنخدم حاجه وحتى زعما ماشي غير هذا حتى الماكله كنت فوزي اتونسيون الماكله دابا كنت كنتصور. المهم بديت كتعشاش. دابا تبان صح كاين بزاف بلايص هنا زوينين كيتصوروا فيهم. الواحد يجي يدوز شي صباح وغندوزو فيه دابا وغنمشيو نتغداو وصافي. هنا وعلى ما نديرو لا طورني. السلام عليكم. لاباس الله يعاونكم. اختي وبغينا تشيكي تاع البلاصه صراحه زوينه لي فوتو بس ما بغيتش ما هادشي كامل كنديرو المونتاج على قلبي. خص كنحيد كلشي كنحيد منه الصوت. وعاد كديري الصوت ديالك. انت اللي مبرونشي مكونيكتيو وسامحه فينا وتقولي لنا هربنا. كنصور ولا كنصور غنقول لك كنصور ملي كنصور كنحيد الصوت.
خليك تما. هاي صح حبايبي كيما شفتوا درنا ان غران طو على لو جاردان ماجوريل درنا دي فوتو درنا دي فيديو لابا كيما شفتوا بارطاجيت معاكم كلشي دونك لا جانا الجوع ابري 1h30 دونك جانا الجوع وبغينا نمشيو لشي ريستورون وبيان سور نبقاو غير في السونتر دونك قررنا نمشيو ناكلو شي اكله شهيه وتكون معروفه في مراكش اللي هي طنجيه بيان سور دونك شي لي ديليس دو فركوس خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش الطنجيه ديال الفركوس دايره ونعطيكم الرابع ديالها. نعم جو ماسك Bon appétit. يعطيك الصحة شكرا. ميرسي. شكرا. غير لا دوزيام بس خليكم La tondjia elle était très très bonne chez les délices de chez Ferkouz donc كاين عنده جو كرو دو ريستورون على حسب ما عارفه كاين واحد في جامع الفنا اي واحد في كاليز كما كتشوفوا دونك دابا حنا ماشيين لواحد المنطقه واعره حتى مراكش غنوريكم كلشي وتابعوا لي فلوق كامل وتنحبكم. انا هذيك ما غنيناها قبيله تاعي سيدي باتير La famille, là on se trouve de White Camel qui m'a dit que ça vient de Marrakech. Cette fois ensemble à Agafay, c'est pas loin de Marrakech, c'est 30 km de Marrakech. صراحة زوينة جدا. إيه هذا اليوم أنا ما سمعتوش معاه. راكم درتو حاجة في فوالا. غنحط لكم الانستغرام ديالي. Here we are going to somewhere very nice with the beautiful people. As you see, مع أيمن. أيمن هاي. مزيان نورمال الشومبر ديالي يعطيك صافا. الشومبر ديالك. وعمر هاي. شي صافا سي با ميشون بور موبيل واش عندها منين تخرج ولا لا؟ سمعتك شيماء سمعتك. سي بودر واش جيب الدورة تاع تما. نورمالمون الشميشه جات حنا وصلنا والشميشه جات سبحان الله.
This is good. My gosh. Oh, j'adore. Ça a l'air chaud. Au moins, là. So beautiful people. بعد ما درنا ان غران طور بلي كواد دونك دخلت درت واحد التدعيشه وارتاحيت واحد شويه وقعت واحد الكارثه ضربني الضو دونك عرفتي فريمون تخلعت في الاول مي الحمد لله دازت بخير على خير اي ابري مشيت قاديت راسي ولبست حوايجات غنوريكم طالير ديسي بو غادي نوريكم لو لوك ديالي دونك دابا راني ماشيه لو ريستورون باش نتعشاو نديرو اون بتيت سواري اونتر اي نايس فيري نايس تشوفوا انا داخله غنوريكم كلشي De l'Afrique. De l'Afrique. D'accord, donc. هادي سوق شنو سميتها؟ سوق غلاويه. داكوغ شكرا. Tu es méchant. This is what I'm talking about.
بعد ما البارح درنا اون سواري دو اوف دخلنا بيان سور نعسنا وارتحنا. فوالا بغيت نوريكم دو ويذر اليوم الجو واعر بزاف والشميشه ما كاين شويه البرد. فوالا بغيت نخرج نوريكم كيفاش داير الجو اكزاكتومون حل لاطونط. راح الجو خطير والراحه ما نقدش لا ما نقدش. نمشي دابا ناخذ لو بتي ديجوني غنوريكم كلشي. صافي اختو لي هنا على Hello beautiful people, j'espère que vous allez bien et que vous passez une excellente journée. So this is the model for today. Hi. Hi. And this is the photographer. Hi, I'm from US. Okay. Welcome to Morocco. Thank you. So here we are in White Camel. This is beautiful and it's very quiet. I really like it. Je vous recommande vivement. Et voilà donc كيما قلت لكم عندهم la bouffe est très très bonne, très délicieuse, tout ce que vous voulez. Le cadre il est juste magnifique. Le soir il y a des soirées et tout. Ainsi que vous pouvez venir en ami, avec les amis plutôt, en famille, tout ce que vous voulez. Et voilà donc et la vue elle est juste superbe, c'est juste top. Et les tentes sont vraiment juste waouh. Je vous recommande vivement. Je like et j'apprécie. Je donne un 10 sur 10 pour ce camp. It's very amazing and luxurious. And the lodge is very nice. Et les tentes aussi sont juste waouh. Donc, comme vous voyez, là-bas, il y a de la neige. Et là, il y a une vue qui est vraiment juste waouh. Et là, il y a le bar à Jules. Pour les gens qui buvent de l'alcool et tout. Et voilà, il y a le restaurant là, il y a le restaurant là. كاين فين استقبلونا ديك في الاول من دخلنا هنايا كيما وريت لكم. وفوالا وكاين هنا واحد الكليسه تما زوينه بزاف وهنا حتى تما انسي تما. Et voilà donc هادشي اللي غنقول لكم. It's a beautiful weather and you can sit also there ديك البلاصه ولا في ديك البلاصه. So that's it and هادشي اللي غنقول لكم. Et voilà donc voilà شوفوا لو فلوق كامل and هابي يعجبكم ونكملوا لو فلوق كامل. دونك مازال ما كملتش لكم لو فلوق. اي فوالا شي اللي غنقول لكم. شوفوا معايا الاكتيفيتي اللي غادي نديرو tout à l'heure. اي فوالا زوين. Beautiful people, here we are in the end. حنا نمشيو نديرو واحد الاكتيفيتي. انا
والشيشي. المهم ما كنوصلوا للباب ديال الكامب حتى كيغفر لنا الله. Oh my gosh, this is very beautiful. كنعيا عيطتي جاي في الجبل. ايمن ميرسي بوكو. يلا عمر ولكن ما كاينش في الليل، كنا في النهار. في النهار دابا تمدحوا لله يا عاشقين في رسول الله، هذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها في رسول الله. قوموا تمدحوا لله يا عاشقين في رسول الله، وهذه ساعة من ساعات الله يحضر فيها. ايوا سبيسيال ديديكاس خاطر السكينة والناس فاس الناس الكلاس. مكشوح لون بهواك مجنون، نظرة من عيونك تسوى عين الكون، نظرة من عيونك. ذكر العابرين أنني أغار عليها من فم المتكلم، أغار عليها من ثيابها إذا لبستها فوق جسم المنعم. يا ليل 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 يا ليل. انا ما درت لي واحد شويه تما دوز. So la famille, là on se trouve les terres d'Amanar qui se trouvent تحت. Donc voilà كيما كتشوفوا. Donc غادي نوريكم الاكتيفيتي اللي غادي ندير ان شاء الله. Restez branchés. كاين كرياد وكاين بورنو بيتزا يعني مع مولات الشي. واش كتقولي شي حاجه ما راه انا معاه، ما يعني راه غندخلو دابا. دونك كوني هانيه.
pas dire. راني بديت كروازير اللي كنت نيهم عندك وعليها ما يا فين هي غدرات عليا عندنا الكابل صافي يلا ديري الكاس شتي راكم مونطيت هذه اللعبة يور واي ويلكم الصفوة 1 2 3 هوب تعطيه واحد لا كونتيتي على خفلة خاصك تشوف شنو كيفاش الكافي عليا شوية شوية رد عليا شوية شوية قالي صافي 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 قالي صافي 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 باش تصور وداك الشيء وهذا Allez, good. باي Malheureusement, c'est la fin du vlog. Donc, بغيت نشكر كاع l'équipe ديال اجونس الامبرا، مروان وعمر وهاجر وكاع اي واحد كيخدم مع اجونس الامبرا، بوشتا بيان سور اللي كنصايق بينا لوطوكار، وايمن اللي عنده ميني بوس. صراحه ils sont très gentils و très accueillants. وبغيت بيان سور نشكر كاع l'équipe ديال اوتيل وازو وديال دو وايت كامل. C'était vraiment juste top. Merci infiniment pour votre service, c'était vraiment excellent et top. Et je vous aime énormément les amours. Et voilà, partagez la vidéo مع les amis ديالكم، مع الاحباب ديالكم، الاصحاب ديالكم، وكنبغيكم كاملين. ورمضان مبارك سعيد، خلي عليكم صحه وسلامه وطول العمر. وان شاء الله دوطخ فيديو ان شاء الله غنبارطاجيو معكم في هذا رمضان ان شاء الله. اي ونتمنى يعجبكم كاع هادشي اللي كنبارطاجيه معكم. ولا كان شي حوايج ما عجبوكمش قولوها لي في التعليقات بيان سور. وكلشي غنحط لكم اي حاجه بارطاجيتها في الفلوق، غنحط لكم كلشي على صندوق الوصف اولا في لا ديسكريبسيون. اي فوالا كنتمنى لكم نهار مبروك وكنبغيكم بزاف. تشاو تشاو.